السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم غادي نوجد واحد المقيله ديال الحوت على بركه الله. المقادير بسم الله. هنايا عندي الجامباس والكالامار والكروفيت غري. الجامباس هو هذا، الكالامار هو هذا، والكروفيت غري هما هادو. هنا عندي السونجاك، عندي الثومه، البصله مقطعه رقيقه، مطيشه، طوماط سوريز، لي زيبينار، عندي لا كريم فريش، عندي الحار، الملحه، شويه البزار. الناس اللي كيبغوا الحار، انايا كيعجبني ندير شويه الحار، دوك يديروا البزار ولا يديروا الحار، واحد فيهم. هنا عندي الثومه، الا بغيت نزيد راه عندي الثومه فخي، وعندي الملحه. على بركه الله غادي ندوز ندير البصيله تشحر، ومن بعد نحط عليها الحوت. درت زويته العود ودرت البصيله مع شويه الثومه خليتهم كيهبطوا. يعني دابا زدت هذيك مطيشه طوماط سوريز بعد ما تشحروا شويه هذاك الكالامار والجامباس والكروفيت، زدتهم هذيك مطيشه. من بعد غدا نزيدهم لي زيبينار. السونجاك ها هما كيتقلاو بوحدهم، كيتشحروا في زبيده. درت شويه البزار والملحه. سباغيتي هي كتسلق. دابا بعد ما هبطات مطيشه غادي نزيد لي زيبينار. انا بغيت لي زيبينار ما يطيبوش بزاف باش يبقاو عاطيني هذاك اللون وكيبقاو شادين في ريوسهم، ما كنخليهمش يطيبوا تيذوبوا. هذوك لي سونجاك هاني درتهم قلبتهم. ما درتش طوماطيش كونسيرف باش يعطيني اللون. اكتفيت غير بهاد مطيشه فخي. دابا غادي نزيد لي زيبينار. وغادي نسد. هما لي زيبينار هبطوا. دابا غادي نزيد لا كريم فريش وغادي نخليها تشحر واحد شويه، وغادي نحبس عليها ونقدمها لكم. دابا زدت لا كريم فريش نخليها تشرب واحد شوي. فاش هبطوا لي زيبينار زدت لا كريم فريش نخليها تشرب واحد شويه، وغادي نحبسها وغادي نقدمها. دابا بعد ما طابت سباغيتي صفيتها ودرتها في المقيله. كتجي على هذا الشكل هذا. هو الشكل النهائي ديال المقيله. نتمنى ان شاء الله تعجبكم، وراه ساهله دغيا كتحضر. وإلا عجباتكم تشاركوها مع الاحباب والاصدقاء، ودعمونا بلا لايك والاشتراك باش توصلوا بالجديد ديالي. وشكرا لكم بزاف. السلام عليكم، الى الفيديو القادم ان شاء الله.